حدثت هذه القصة في الناصرية في العراق. كانت توجد بنت هناك اسمها فواطم وعمرها 8 سنوات، وكانت هذه البنت ذاهبة للمدرسة، وكانت أمها كذلك معلمة في نفس المدرسة، وفي العادي كانت تذهب وترجع مع أمها للمدرسة. ولكن في ذلك اليوم كانت الأم مريضة وأخذت أجازة من دوامها للمدرسة، وذهبت البنت سيرا للمدرسة. وعند موعد رجوعها من المدرسة اختفت البنت، وجلست الأم تنتظر البنت كالعادة تخرج من المدرسة وتصل للبيت، والبيت كان ليس ببعيد. انتظروا حوالي 3 ساعات، ثم قامت الأم وذهبت للمدرسة وسألتهم عن البنت. قالوا البنت كانت بالمدرسة كالعادة وخرجت مثل كل البنات نهاية الدوام. فظلوا يبحثون عن البنت في كل مكان، لكنهم لم يجدوها حتى حل المساء. فذهبوا أبلغوا السلطات الأمنية الذين قاموا بالبحث على الفور عنها في المنطقة، ولكن بدون أي فائدة. فالأم جلست تبكي والأب المسكين منهار، فقد اختفت البنت ولا يوجد أي أحد يعرف أين ذهبت بعدما خرجت من المدرسة الظهر. وكان خال البنت يعمل في الاستخبارات العراقية، فقامت الأم واتصلت عليه وقالت له تدخل في الموضوع. فرجال الأمن لم يتوصلوا لمكان ابنتي فواطم. أريدك أن تبحث معنا، أرجوك ابحث لي عن البنت، سأموت إذا لم أراها. قال لها لا تقلقي. وقام الرجل واستعان ببعض أصدقائه بالجهد الذاتي وقاد عملية البحث بنفسه عندما رأى أن السلطات الأمنية لم يصلوا للبنت. وبدأ في أول حركة ذكية منه، وذهب هذا الرجل لجميع البيوت التي حول المدرسة، لأن البنت فقدت عندما خرجت من المدرسة. وأي شخص عنده كاميرا يعلقها بالخارج سواء بيت أو محل تجاري، فيحاول أن يأخذ لقطات يمكن أن يرى فيها البنت فواطم. وبالفعل قام بجمع مجموعة من الفيديوهات، وعندما فحصهم وجد أن البنت فعلا كانت خارجة من المدرسة الساعة 1:15 ودخلت إلى أحد القرى. بدأ كذلك بجمع الفيديوهات الموجودة في الكاميرات من بيوت أصحاب شارع هذا الحي وكذلك الحي الذي بعده. فاكتشف أن البنت عندما دخلت الحي لم تخرج من الجهة الثانية، إذن فالبنت اختفت في هذا الشارع. وبالفعل بدأ يبحث في كل بيت، فيدخل ويعرض عليهم صورة فواطم ويحقق مع أهل كل البيت. وفي اليوم الثاني دخل أول بيت وثاني بيت وثالث بيت، إلى أن وصل إلى البيت رقم 15. فاشتبه برجل عند باب البيت في حديقة بيته يحفر حفرة في الحديقة. مباشرة انتبه له وقال له ما اسمك؟ قال اسمي أحمد وعمري 44 سنة، عاطل عن العمل. قال له يا أحمد أنت تحفر في الحديقة، ماذا تفعل؟ قال له لا، أنا فقط أرتب الحديقة. قال ترتب الحديقة وتحفر حفرة كأنك تحفر قبر. اشتبه به وأمسكه مباشرة وأدخله البيت. قال سنفتش البيت الآن. قال أنا ليس لدي مشكلة في ذلك، عن ماذا تبحثون؟ قال نبحث عن بنت أختي، هذه صورتها. قال لا، ليست عندي. قال حسنا، أنا سأفتش عنها. أمسكه أصدقاء هذا الخال ودخل البيت ليبحث ويفتش داخله، لكنه لم يجد شيء. فصعد للأعلى وكانت هناك المفاجأة، فقد وجد خزان للمياه قديم فوق السطح، ووجد جثة فواطم التي عمرها 8 سنوات داخل الخزان عارية تماما. ويتبين من مظهر الجثة أنها تعرضت للاعتداء عليها. فمسكوه ووصل رجال الأمن للمكان وأخذوا الجثة وذهبوا بها للطب الشرعي، وأثبتت التحاليل أن البنت تعرضت للاعتداء عليها والقتل عن طريق الخنق. أمسكوا هذا الرجل الذي يقال له أحمد الحلاق
وحققوا معه. فقال في البداية: أنا سأعترف لكم، أنا صحيح أني كنت أريد أن أدفنها لأن أخي هو الذي قتلها. قالوا له: من هو أخوك؟ قال: أخي مختل عقليا. وعندما بحثوا عن أخوه اكتشفوا أنه عندما حصلت الجريمة كان موجود في الناصرية ولم يكن في البيت في وقت الجريمة. فاتضح أنه هو المتهم الرئيسي. بعدما ضغطوا عليه ليعترف بالقصة كاملة قال: أنا أتعاطي وأشرب الخمور، وكنت أجلس عند باب البيت في الظهر ورأيت البنت التي يقال لها فواطم خارجة من المدرسة، ومرت الحديقة التي أمام البيت أمام بيتي ورأت عندنا شجرة السدرة فجلست تلتقط ثمار هذه الشجرة. فقلت: أنا وضعت في بالي أن أعتدي عليها ولم يكن في نيتي أبدا أن أقتلها. فقلت لها: ما رأيك أن تدخلي البيت وأعطيك كيس كبير فيه من ثمار هذه الشجرة؟ فقد خافت في البداية لكنه حاول معها فوافقت ودخلت معه. فقال لها: دعينا نصعد للسطح لأنني فوق السطح أحتفظ بغرفة كلها من ثمار هذه الشجرة. بالفعل صعدت البنت على نيتها، وبعدما استدرجها وأدخلها الغرفة التي في السطح قام بالاعتداء عليها. فظلت البنت تبكي وتتوسل له وتقول: الله يخليك، دعني أذهب للبيت، أريد أبي، الله يخليك، أريد أمي. فتركها في الأعلى وقال لها: لا تتحركي لكي لا أذبحك، وأغلق عليها الباب ونزل مرة ثانية في الشارع ليرى إن كان هناك أحد كان منتبه له في الشارع. وبعدها رجع مرة ثانية للأعلى وبدأ يستمر بالاعتداء عليها، ثم قال: لابد أن أتخلص منها. فقام وأمسك البنت بيديه من رقبتها وضغط عليها لكي يخنقها، واستمر بالضغط على رقبتها لمدة 6 دقائق لكنها لم تمت. فرأى سلك كهربائي بالسطح فذهب وأخذه وقام بلفه مرة ثانية على رقبتها، وقضى دقائق طويلة إلى أن تأكد أنها فارقت الحياة. بعد ذلك أخذها ورماها داخل خزان الماء المهجور الذي يوجد فوق السطح. فقد رماها إلى أن يخرج ويحفر حفرة ليأخذها ويضعها بها، لكنه لم يجد فأس لكي يحفر به الأرض. فانتظر إلى اليوم الثاني واشترى الفأس وبدأ بالحفر إلى أن جاء خال فواطم واكتشف أمره. وهنا انكشف القاتل المجرم أحمد الذي عمره 44 سنة. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.